دابا غادي نشوفو السوماتور. السوماتور كيدير الزائد، كيكونوا بزاف ديال لي زونطري V1 حتى ل Vn، و لا سورتي Vs كتكون كتساوي واحد الكونستونط K مضروبة V1 بلس V2 بلس جوسكا Vn. هذا هو السوماتور لي زونطري. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نخرجو ال Vs en fonction de Ve. اول حاجه عندنا إبسيلون كتساوي زيرو ديما، يعني في بلس كتساوي في موان، و في بلس هنايا غوليي لا ماس، يعني غادي تكون كتساوي زيرو. في بلس كتساوي زيرو، و في موان هو اللي كاين هنا، يعني دابا بحال غيولي عندنا واحد الماس هنايا. دابا نقدروا غادي نديرو حنا دو ميثود باش نخرجو في موان. اول حاجه نقدروا نديرو مينمان ساهله، غادي نديرو في موان ايغال، وعندنا هنا هو النو، يعني هنا بحال هنا لو ميم بوين. وغادي نشوفو لي طونسيون اللي داخلين. هنا عندنا في اس، هنا عندنا في ان على ار ان زائد في دو على ار دو زائد في تروا على ار تروا. وهنا عندنا واحد لو في اس على ار زائد ان سور ار دو زائد ان سور ار تخوا زائد ان سور ار. مزيان، هادي كتساوي زيرو كما قلنا، يعني دابا غيبقى البسط كيساوي زيرو، يعني في ان على ار ان زائد في دو على ار دو زائد في تروا على ار تروا زائد في اس على ار كتساوي زيرو. حنا بغينا في اس، يعني نديو داكشي الجهة الاخرى، تولي عندنا هنا في اس سور ار ايغال داكشي الاخر كلشي غيولي موان في ان سور ار ان بلس في دو سور ار دو بلس في تروا سور ار تروا، ونجيب الار الجهة الاخرى. تولي عندك في اس هي موان ار فوا V1 sur R1 plus V2 sur R2 plus V3 sur R3. هذه فونكسيون تونس، هذه هي VS en fonction de VE. هنايا كما كتشوف إلا كانوا عندنا هاد لي ريزيستونس R1 و R2 و R3 مساويين، غتولي عندك VS هنا إلا كانت R1 إيكالا R2 إيكالا R3، يعني أن VS غتولي موان R فوا V1 بلس، هنا غنخرجو R سور، نسميو هادي مثلا R بريم V2 بلس V3. وهنا نقدروا نديرو R بريم مع R مساويين، وغادي يبقى عندنا ان سوماتور نقولو نو ملتيبليكاتور، يعني ما كيديرش، ما عندوش واحد الغان دو ملتيبليكاسيون، كيدير غير لا سوماسيون.
وهنايا خصنا نعرفو واحد الحاجة، وأنا نقدرو مني نشوفو السيركوي نعرفو هو واش سوماتور ولا سوستراكتور. يعني الا لقينا بلي هاد لي زونطري داخلين في اونطري وحده، انا غادي نقولو بلي سوماتور. وكما كنشوفو هنا كنلقى واحد ناقص، الناقص حيت داخلين لونطري موان، حيت هذا سوماتور انفرسور. الا كانوا لي زونطري داخلين في اونطري وحده، يعني الا كانت لونطري نيجاتيف ولا البوزيتيف ما كاين، المهم الا كانوا لي زونطري كاملين داخلين في اونطري وحده، هذا كيكون سوماتور. بحال هنا في 1 و في 2 و في 3. وإلا كانوا مثلا عندنا اونطري في 1 في الموا و اونطري واحدة أخرى في البلوس، هذا كيكون سوستراكتور كيما شفنا. نقدروا نديرو ميثود أخرى، دوزيام ميثود. غادي نديرو لا لوا دو. يعني دابا هنا عندنا دي طونسيون 3، عندنا طونسيون هنا، طونسيون هنا، وطونسيون هنا. هادي لا طونسيون في 1 ما بين هاد البوان و لا ماس، لأن قلنا هادو كيتساواو. يعني هنا عندنا واحد الماس ما بين هاد البوان و لا ماس، ما بين هاد البوان عندنا و لا ماس، يعني اللي هو كاين هنا عندنا في 2 وهنا عندنا في 3. يعني عندنا هنا 3 ديال لي طونسيون كل ريزيستانس. وعندنا هنا لا طونسيون في اس اللي حتى هي ما بين هاد البوان و لا ماس، هي لا طونسيون اللي كاينه هنا، هادي هي في اس. دابا اش غادي نقولو؟ اول حاجه عارفين باللي في 1 ايكال ار 1 فوا اي 1، في 2 ايكال ار 2 فوا اي 2، و في 3 ار 3 فوا اي 3. اي 1 هي هادي، هي في 1 sur ار 1. اي 2 هي في 2 sur ار 2. اي 3 هي في 3 sur ار 3. مزيان. دابا اي اللي كاينه هنا هي في اس sur ار. نكتبها هنا، عندنا في اس ايكال ما بين هاد البوان ولا ماس، والكورون عندنا غادي في العكس. يعني دابا حنا نورمالمون كاينه واحد لا طونسيون هنا، هاد لا طونسيون هي ار فوا اي، و في اس العكس ديالها، يعني غادي تكون موان ار اي، موان ار اي. مزيان. دابا غادي نشوفو لوا دو اللي كيقولك بلي لي كورون اللي داخلين هنا اي 3 اي 2 و اي 1 كيساويو الكورون اللي خارج هنا اللي هو اي. قلنا بلي حتى كورون ما كيدخلش هنا، يعني هاد لي 3 كورون هما هي الكبيره اللي غاديه هنا، يعني اي ايكال اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3، و اي 1 اي 2 اي 3 غنعوضوهم، يعني اي هي في 1 sur ار 1 بلس في 2 sur ار 2 بلس في 3 sur ار 3. ها هي اي. دابا غنمشيو نعوضو هاد اي هنايا في في اس، وغنلقاو بلي في اس ايكال
موان ار مضروبة في اي اللي هي هادي اللي هي V1 sur R1 plus V2 sur R2 plus V3 sur R3. هادي هي اللي شفنا الفوق. درتي ميلمان ولا خدمتي بالواد نو بحال المهم هو كتخرج في الاخر. فوالا.